كام دوسه انت دوستها. بعد كده عندنا بي ال سي. البي ال سي هو بروجرام لوجيك كنترولر. الموضوع بقى اكثر منطقيه واكثر تحكم، يعني اسلاك هتقل. دلوقتي انا البرنامج بتاعي بدل ما كله عباره عن اسلاك، لا هيبقى في جزء كبير منه الكنترول نفسه جوه البي ال سي ببرمجه، وهو اللي بيتحكم في الماتيريال في الماشين بتاعتي في الاوتوميشن بروسيس كلها. تمام. طيب انا عايز اديزاين مثلا كنترول بانل. عشان اديزاين كنترول بانل لازم اعرف فرق بين حاجتين: فيزيكال دروينج والسكيماتيك دروينج. فيزيكال دروينج اللي انا برسم حاجه بشكلها الحقيقي، يعني انا عندي لمبه هرسم لمبه، عندي سويتش هرسم سويتش، زي الرسمه دي كده، عندي بطاريه ولمبتين وسويتش، ده فيزيكال دروينج. طب سكيماتيك دروينج برسم الرموز بتاعتها، هرسم رمز البطاريه، رمز اللمبه، رمز السويتش، وهكذا. فاي كنترول بانل بيبقى لها الفيزيكال دروينج بتاعها زي كده. انا موزع الحاجه ازاي على الرسمه، حاطط الكونتاكتور هنا، حاطط الريلي هنا، حاطط الباور سبلاي هنا، وطالع من المسمار رقم كذا للمسمار رقم كذا. انما السكيماتيك دروينج هي الرموز في الاخر طالعه، بتفهمني الكهرباء ماشيه ازاي بالرموز مش بالفيزيكال دروينجز والابعاد. واللي احنا هنستخدمه في الكنترول عشان نعمل ديزايننج للكلاسيك كنترول سيستمز هتبقى السكيماتيك دروينج. ليه لجأنا اصلا للكلاسيك كنترول؟ ليه ما قدناهاش ان انا ستارت وستوب وخلاص، او ستارت وستوب حتى من غير كلاسيك كنترول؟ اول حاجه سيف انرجي اند ماتيريالز. يعني مثلا بدل ما انا اجيب سويتش عشان عندي ماشين مثلا 10 محتاجه 100 امبير، علشان لو انا هستغنى عن الكلاسيك كنترول يبقى انا عشان اعمل لها اون اوف هجيب سويتش مثلا بيمشي يقدر يستحمل ال 100 امبير دول. طبعا ده يبقى سويتش كبير جدا، هيكلف، مش اي حد يقدر يتحكم فيه او يحركه، فهو ده تهريج الصراحه. انما احنا ممكن نستخدم الكلاسيك كنترول علشان اتحكم في الماشين دي، ان انا حتى اعمل لها ستارت ستوب، ان يبقى في عندي سيكونس معين من البروسيس بتمشي ورا بعض، بتعمل ورا بعض، ازود الكواليتي بتاعتي، ازود الاكيورسي، ازود البريسيشن. كل الكلام ده بعمله ببتدي من كلاسيك كنترول، وكل ما ازود طبعا الليفل بتاع الكنترول بتاعي بي ال سي وكذا، طبعا كل ما الحاجات دي بتزيد. طب ايه مشاكل الكلاسيك كنترول بالنسبه للباقي، بالنسبه للبي ال سي وهكذا؟ اول حاجه اسلاك كتير. فمعنى ان في اسلاك كتير يعني انا صعب اعدله. لو سيستم اتعمل خلاص هيفضل زي ما هو، صعب اعمل له صيانه، ان انا الاقي العطل. في الاخر كلها حاجات ميكانيكال، فمحتاج وقت عشان يبقى فيه ريسبونس، مش كنترول، مش بروجرام جوه بي ال سي مثلا. الى جانب ان هو حجمه كبير جدا من كتر الاسلاك والميكانيكال فولز اللي بتحصل من الكومبوننتس بتاعتي. نحب نتكلم دلوقتي عن حاجه تانية مهمه جدا في اي دايره كنترول: السنسورز. السنسورز هي اي جهاز او اي حاجه بتحول القيمه الفيزيكال بتاعتي اللي موجوده في الفيلد لكهرباء. يعني مثلا temperature sensor بيحول لي التمبرتشر اللي بيقيسه في الفيلد ده لفولتج، فاقدر انا اتعامل معاه ككهرباء. proximity sensor بيحول لي الفيزيكال ان الكومبوننت بتاعي وصل، الماتيريال بتاعتي وصلت للمكان البوزيشن الفلاني ولا لا، فيحوله لي لكهرباء، وهكذا. فالسنسور هو اي حاجه بتحول لي الفيزيكال كوانتيتي لالكتريكال سيجنال. عندنا نوعين من السنسورز اساسيين: الانالوج والديجيتال. الانالوج اللي هو بيديني القيمه فاريبل، يعني بيقيس لي التمبرتشر عامه، زي التمبرتشر سنسور ده بيديني ريزيستنس فاريبل، بيديني فولتج فاريبل، بيديني كارنت فاريبل، ده الانالوج سنسور. طب الديجيتال سنسور هو ايه؟ اللي هو بيديني انديكيشن، يعني يا واحد يا زيرو، يا واصل يا مش واصل. وصلت مثلا للتمبرتشر اكس، يعني انت دلوقتي ظابط مثلا تمبرتشر سنسور ديجيتال على 270 ديجري سيلسيوس، اداك بالس يعني انت وصلت ل 270. طب انا دلوقتي كام؟ ما اعرفش، ممكن ابقى اعلى من 270، ممكن ابقى 270، ممكن ابقى اقل، المهم ان انا ايه؟ وصلت ل 270. انما الانالوج لا، هو على طول بيدي درجه الحراره، انا 269 دلوقتي، انا بقيت 275، رجعت 260، وهكذا. من انواع السنسورز المشهوره الليفل سنسور.
ليفل سنسور ممكن يبقى ديجيتال، ممكن يبقى انالوج. ده مثلا انالوج، هيديني الليفل بتاع الميه مثلا او بتاع الفلويد اللي انا عايز اقيسه فين بالظبط في التانك، هل هو في 0 ولا في 100% ولا في 50% ولا في 40. طب انا ممكن اعمل ليفل سنسور بروكسيميتي، او ان انا احدد مثلا لو انا عايز استخدمه كديجيتال نقطه معينه في التانك، اول ما يوصل يديني بالس، يبقى ده بقى كديجيتال سنسور مش كانالوج. عندي الفلو سنسورز، حاجه زي كده، هو لما الميه بتمشي او الفلويد بيمشي الري اتش دي بتتلف فبيطلع لي فولتج كانه جنريتور صغير كده، فلما يطلع لي فولتج حسب قيمه الفولتج دي انا بعمل له كاليبريشن عشان اعرف الفلو بتاعي قد ايه. بروكسيمتي سنسور، بحدد مكان الحاجه، سواء عندي لايت بروكسيمتي سنسور عندي اكتر من نوع. اول حاجه الليميت سويتش. الليميت سويتش لما الماتيريال بتاعتي او الحاجه بتاعتي تخبط في الدراع ده فبيحرك لي الكونتاكتس اللي موجوده. انا عندي كومن ونورمالي اوبند ونورمالي كلوزد زي كان الريلي. لما الحاجه بتاعتي تخبط هنا، النورمالي كلوزد هتفتح والنورمالي اوبند هتقفل، تمام؟ فيروح موصل لي كهرباء او يفصل عني الكهرباء حسب انا موصله على دايره الكنترول ازاي، فاعرف ان الماتيريال بتاعتي وصلت للمكان ده بالتحديد. نفس الموضوع في الفوتو سنسور، هو بيبقى عندي ايميتر وريسيفر وفي اضاءه ماشيه، وعندي كونتاكتس نورمالي كلوزد ونورمالي اوبن، كل فدول ديجيتال هما الاثنين. لما الماتيريال بتاعي يعدي فالمقفول يفتح والمفتوح يقفل. والكاباسيتيف شبههم برضه، بس ايه الفرق بين الكاباسيتيف والاندكتيف اللي جاي كمان شويه؟ الكاباسيتيف بيديني بالس ويحس لو مشي حاجه بتبقى نون ميتال، حاجه ليها نون ميتال ليها كونستانت معين انا ظابطه عليه فاقدر اعرف ان هي جت ولا لا. طب فهو بيغير الكاباسيتنس بتاعت الماتيريال. طب الاندكتيف لا، الاندكتيف بيغير الاندكشن، يعني من الاخر لو حس بحاجه ميتال يديني البالس دي. فده ممكن استخدمه في اجهزه كشف المعادن، استخدمه في الاسانسير، الكلام ده كله. ده فيديو صغير بيتكلم عن البروكسيميتي. Sensors of various types help us in everything we do and consume. Inductive proximity sensors are used in elevators, for example. Capacitive proximity sensors are used to detect liquids and other dielectric materials on the manufacturing floor. And photoelectric sensors are used in our homes and in countless other applications. Let's take a closer look at how these three common types of sensors work. Inductive sensors can detect a target from 0.5 millimeters to 40 millimeters. They only detect metallic targets and therefore use a magnetic field to detect its presence. When a ferrous metal material enters the magnetic field, electrical currents known as eddy currents are induced on the metal surface. These eddy currents induce a power loss within the oscillator circuit, and in turn cause a reduction in the amplitude of the oscillations. This is known as the echo or eddy current killed oscillator principle. This change in amplitude sends a signal to the switch, changing it to its normally open or normally closed configuration, respectively. When the metal target is removed from the sensor's range, the oscillator will return to its normal amplitude and the switch will return to its normally open or closed output. Capacitive proximity sensors, on the other hand, can detect dielectric materials such as liquids, plastic, glass, wood, and granulated substances as long as it has a dielectric constant of 1.2 or more. Their range is from 3 millimeters to 15 millimeters, depending on the dielectric material to be detected. Two small plates located in the front of the sensor form a capacitor. As a target enters the sensor's range, the capacitance of the two plates increases, thus causing a change in the oscillator frequency, which also activates the sensor's output, either normally open or normally closed, respectively. In this example, if liquid is detected in the milk carton,
the pusher device allows the milk to pass through. If no contents are detected, the pusher device rejects it and sends it to a different location. Photoelectric sensors have the greatest detection range from 1 millimeter to 25 meters or more. They operate by the use of an emitter, which transmits a beam of light to the receiver. When the light is normally being received, it is known as a dark operated mode. When the absence of light is required, it is known as light operated mode. In this dark operated mode example, the beam of light is being received by the garage door receiver. When a target enters the beam of light, it activates the switch, which will stop the garage door from closing. Conversely, in this light-operated mode example, the absence of light being received by the receiver is normal. When the object is removed from the table, the switch is triggered and the alarm will sound. ثاني حاجة عندنا الاكتويترز. ايه الاكتويترز دي؟ زي ما كان السنسورز بيحول اي حاجه فيزيكال لاي حاجه الكتريك، اي حاجه فيزيكال الكتريستي، لازم يبقى عندي حاجه بتعمل العكس، بتحول الالكتريستي لفيزيكال. يعني عندي مثلا اوتبوت انالوج من 0 ل 10 فولت. انا عايز لما يكون 0 فولت يبقى فيه فالف مقفوله، لما يكون 10 تبقى الفالف مفتوحه، لما يكون 5 يبقى في النص. اللي هيعمل الكلام ده فالف اكتويتر، بحيث انه هياخد الفولتج بتاعك او هياخد البلس بتاعتك سواء انالوج او ديجيتال ويفتح لك الفالف او يقفلها، فيحول لك الكهرباء بتاعتك سواء كانت ديجيتال او انالوج لحاجه فيزيكال. تمبرتشر بتتغير، فلو بيتغير بان انت بتتحكم في الفالف وهكذا. نيجي نتكلم دلوقتي. Control valve actuators control fluid in a pipe by varying the orifice size through which the fluid flows. Control valves contain two major components, the valve body and the valve actuator. The valve body provides the fluid connections and a movable restrictor comprised of a valve stem and plug that is in contact with the fluid that varies the flow. The valve actuator is the component that physically moves the restrictor to vary the fluid flow. Three actuator types are used in control valves, and they include spring and diaphragm, solenoid, and motor. As the name suggests, the spring and diaphragm actuator uses a spring and a diaphragm to move the valve stem and plug. A 15 psi pneumatic signal enters the housing at the top of the actuator. As pressure is exerted on the diaphragm, a downward force is applied against the spring, which moves the restrictor. The diaphragm moves until it creates an equal but opposing force against the spring, at which time the motion stops as the plug meets the valve seat. With no air pressure, the restrictor is pushed upward by the spring to act as a normally open control valve. To vary the position of the restrictor and flow through the valve, a current to pressure transducer can be used to provide a 3 to 15 psi signal to the diaphragm. At 3 psi, the valve is maintained open, and at 15 psi, the valve is maintained closed. Pressures between the 3 to 15 psi range proportionally change the flow of the valve. For example, a pressure of 9 psi applied to the diaphragm moves the spring and valve stem to 50% of operating range. For on-off control of the valve, a solenoid is used to actuate the valve to a fully closed or fully open position. Applying current to the coil generates a magnetic field that moves the plunger downward against the return spring.
لو في ايرون كور جوه يتحرك With zero current applied to the coil, the spring pulls the plunger upwards to the fully open position for a normally open state control valve. Another method for variable valve positioning uses a motor and is referred to as proportional control mode. Using a gear motor attached to the valve stem, a servo amplifier provides a DC control signal that moves the valve to the desired position. Feedback is achieved with a wiper arm attached to the valve stem that sends a signal back to the servo amplifier where the position is monitored. The servo amplifier drives the motor until the control signal is equal to the feedback signal. Multimeters بيقيس voltage، بيقيس current، ده clamp multimeter، بيقيس resistance، بيقيس كل حاجة، وده هنحتاجه في العملي في الكورس. Thank you.